بسم الله الرحمن الرحيم. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نار يا عمي، نار، فقع شي من هون. بسم الله. نار نار، هي هي يا عمي، هيها. خلاص لا تقرب، لا تقرب. شو اللي فقع؟ حبايبي الله يسعد هالمساء، طمنوني عنكم ان شاء الله اموركم تمام. طبعا زي ما عودناكم يا اخوان صلاة النبي، اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. طبعا يا اخوان الجو موت وجو بارد، والكارثة انه اليوم انا ويا ابو احياري لحالنا بس. سند صار في معاه ظرف، ان شاء الله بيروح بيرجع بالسلامة. وطبعا انتم شفتوا اخونا عدي كان تعبان كثير كثير بالاخر مغامرة، يعني ما قدر انه اليوم يطلع، اعتذر. وهسه بدي اخليكم يشرح لنا العم ابو حياري ليش برضه رجعنا على الواد نفسه. وانا اموري طيبة والحمد لله زي ما انتم شايفين، وهينا طالع مع العم ابو حياري. خلينا نشوف شو العم ابو حياري بده يحكي لنا عن المغامرة هاي وشو بده يصير معنا. كل الحب والاحترام لكم. عم ابو حياري الله يمسك بالخير، اعطيني الطلب. كيفك حبايبي؟ يعني؟ يسعد مساكم جميعا، نحييكم تحية الاسلام والسلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. طبعا يا حبايبي اليوم رجعنا الى وادي جناس، ما فيش الا انا وابو يوسف اليوم، وربنا هو الحامي. طبعا نطول عليكم المقدمة يا حبايبي. اليوم لازم نرجع لوادي جناس ونشوف بصمة العصا. الله يبعد عنا كل مكروه، وانا دعواتكم وهمتكم معنا دائما وانتم ما بتقصروا. واحنا اليوم راح نتوجه لوادي جناس ونشوف شو بنحصل من وادي جناس دخولنا له. والله لا يضر حدا ولا يضر اي انسان. طيب انا بعتذر يعني يا اخوان، وبعتذر عم ابو حياري والقط عم بهرجك عن اخر مغامرة ما قدرت تكمل على البصمة من وراي انا يعني. لا بالعكس، ما شفتوا شو اللي صار، شو اللي بصير معاه يعني. شوف سلامه راس المال، انا بيهمني سلامتكم. الله يسلمك. المغامرات خليها جانبيه، الواحد سمح الله حس باي خطر لازم ينسحب فورا. نعم. المناطق مفوت عليها فعلا خطره. نعم. السلامة هي دائما راس المال، وانا بحب دائما تكونوا انتم. واحنا راح نتوكل على الله، بدنا دعواتكم. بس كيف الامور هسه عندك يا ابو؟ الحمد لله من بعد ما رحنا الاختيار ما شاء الله ما شاء الله، يعني حاس حالك انه لا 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 فرق كثير، تحسنت 100% الحمد لله العالمين، الحمد لله. طيب. طبعا يا حبايبي احنا رايحين نتوكل على الله ونفوت هاي المغامرات ونفوتها، وخلينا نشوف شو بده يصير معنا، ونشوف عصة بصمة العصا وشو بنقدر نحصل من وادي جناس بدخولنا له، وما نتوكل على الله. يلا يا اخوي ابو يوسف. يلا يا اخوي امسك لي كشافك هذا عمي. كشافك هذاك معك. معي. خابر بيش كمان كشاف شنطتي. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا يا اخوان تنسوش زي ما عودناكم بالمغامرات، لا تنسوا دعواتكم اهم شيء، ولا تنسوا تقصروا ما تقصروا مع العم ابو حياري. شايفين المغامرات، شايفين الواحد شو بصير معه قاعد بالمغامرات. طبعا فضلا وليس امرا هذا الحكي. بسم الله. طبعا يا اخوان الجو لحاله قصة. طبعا يا اخوان شوفوا القمر، شوفوا سبحان الله. هذا عشان الايام الفضيلة اللي هو شهر رمضان، ان شاء الله يا اخوان بيجي علينا وعليكم بخير وسلامه. شو مالك عمي؟ انا ضوء معي ما بجيب. بسم الله الرحمن الرحيم. سمي شوف شو طلع يوسف فوق. بسم الله الرحمن الرحيم. ضلك انتبه ها. اي شغله نشوفها لبسنا وبعدين ان شاء الله يا رب يجي علينا خير وسلامه علينا وعليكم يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. في شي واقف غاد. كيف بالك ها؟ كان في شي واقف هون، أنا متأكد. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. يلا يا ابو يوسف يلا روح. في شي بيطلع قاعد مش عارف. خبيث كمان. كان لمحت اشي، لمحت اشي عمي، انا لمحت اشي هون. وين؟ بسم الله الرحمن الرحيم. الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. سمي بالله يا أبو يوسف. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا اخوان حاسس في شيء بيمشي والله يعني. بسم الله. انا لمحت شيء هون. هي في شيء شايفينه. ابو يوسف. بسم الله عمي عمي، هي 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 هي. وينه؟ بسم الله. والله العظيم في اشي كان واقف هون والله. بسم الله، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اختفى. بسم الله. والله العظيم ما بتهيالي يا عمي، انا شفته هون، هي على الصخرة هاي. سمي ضلك سمي يا ابو يوسف. بسم الله الرحمن الرحيم، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. مكان بخوف، كان انا ولا عمري تريحت له. كان هون يا عمي. يا ابو يوسف شو مالك؟ انا شفته على الكاميرا قبل السنابه هاي، اشي بنطنط، انا شفته. وين بعيد كان فوق؟ هون هون على الصخرة هاي هاي هاي. اختفى لما قلت لك عمي اختفى. هذاك شو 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 هاي عصا؟ وينه يا عمي؟ فوق فوق هي. من هون؟ عصاي يا عمي، هاي عصاي. هون هون وضيل عليها هيك، هون هيك. وين؟ عصاي عصاي. بيني وبينك مخيفة. من تحت مبينة. بسم الله. شايف قلت لك في شيء بيتحرك قاعد. تعال توكل على الله، توكل على الله، سمي بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. انا لاحظت اليوم يا احمد. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. هيو يا عمي، عمي هيو هيو، ارجع ارجع. بسم الله. بسم الله. هيو والله كان هون، والله العظيم كان هون. بسم الله الرحمن. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كان فوقيك يا عمي، دير بالك. من الشيطان الرجيم. اعوذ بالله. دير بالك يا عمي، دير بالك. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. بسم الله. يا الله. الصخرة نزلت علينا، شو المقبرة يا ابو يوسف؟ بتذكرها. هاي وين شكفتها؟ هاي وين قطعتها؟ شايفين يا اخوان هاي وهاي. وين شفت البصمة انا؟ هاي بيها اصوات هون، تعال. اقول ما هون منقص. خلينا نكشف اول بصمة. يلا يا عمي يلا. بسم الله، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من بسم الشيطان الله الرجيم. الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. تعال خلينا نشوف بصمة العصا يا أبو يوسف. يلا. شو البصمات؟ بسم الله الرحمن اللي جاي اللي عنهن مثل الغاز. أنا شفته بالليل هون. سمي بالله يا أبو يوسف. بسم الله. دير بالك يا عمي. أيوه تعال. وينها؟ هي شايفة؟ شايفين يا اخوان كيف رسم مرسوم؟ بسم الله، دقيقة لاش واحد فينا ينضر. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. السلام أبو الحياري بدي أحط عليها بسم الله. مي عليها. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، بسم الله. بسم الله. شايفين يا اخوان كيف؟ بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. هسه شو بدك تسوي يا عمي هون؟ بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نار يا عمي، نار فقع شي من هون. بسم الله. نار نار، هي هي يا عمي، هيها. خلاص لا تقرب، لا تقرب. شو اللي فقع؟ سمي بالله. بسم الله. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ليش يوم ما دقيت على الصخر؟ بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. ضعف الضوء يا عمي. لا. بسم الله. بسم الله. بسم الله، حتى النار راحت. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وين النار؟ بسم الله. سمي بالله، سمي سمي بالله. رد هون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. شو قصة المنطقة هاي يا عمي؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. بسم بسم الله بسم الله، أعوذ بالله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عمي أنا خايف هاي العصاية تكون مؤذية. لا. بسم الله الرحمن الرحيم. شو اللي فقع هذا يا عمي؟ بسم الله سمي. ترى هون في فاضي وهون في فاضي. يا باك الصخرة هاي تقلب علينا، هي زي فخ، نظام فخ، وهي بصمة كمان، هيها تثبيت، هيها. شايفها؟ هاي هاي وهي هاي. أنا هسه عندي هون يا هذا الموقع يا هذا الموقع، يا هذا يا هذا، يا هذا يا هذا. ترى فاضي جوا. فاضي؟ حاسس في شيء حوالي. عمي عمي، تعال تعال، دق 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 دق. بقول لك دق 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 دق. بسم الله. سمي سمي سمي. الصوت بيطلع من غاد؟ ما هو واقع جناس، هاي كلها بصمات جناس. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. مش سامعين الصوت يا اخوان؟ الصوت بخوف، بيطلع قاعد من ال يا الله شو اللي بوضي هذا؟ شو هو يا عمي؟ ايوه بين؟ تعال من هون. شو مبين يا عمي؟ بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. يا الله. شايف فاضي هون، هيها هون فاضي وهاي فاضي، شايف؟ هاي بصمتها وهاي وهاي، شايفها هي مطينة، شايفها؟ مبينة؟ مبينة. دير بالك. شايف طل طل هون الحجر كيف مختلف عن هذا؟ هاي قشرة مغطية عليه كانت. سبحان الله. شايف؟ بسم الله الرحمن الرحيم. ليش تحرك صح؟ شو مالها داقرة يعني؟ شايف هي هيك. هي هي. شو مال الكشاف؟ وين الكشاف؟ الكشاف طفى. فاضي بهذاك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فاضي هيك. هاي ضوء. شو ماله؟ بسم الله الرحمن الرحيم. شايف؟ شايفين يا اخوان كيف؟ يا الله. بسم الله. شو مالك؟ لازم يطلع يا هاب يا هاب. هيا هي كشاف ثاني طفى. شو في؟ شو يولع يا اخوان؟ كل كشاف ثاني، كل كشاف ثاني. يا الله بسم الله. بلشت الحشرات تطلع علينا. هذا الكبير قصدك. فاضي جوا. كيف هي يا عمي؟ والله فاضي. نخلعها من هون. كثير. هاي ملزقة. يلا دير بالك. ايوه هاي هاي بس لو تطلع هاي قوية كثير. شوف بنتي حكمة شايفة؟ هي قوية. شايف بلشت تتحرك. بلشت تتحرك. بسم الله عمي. مالك؟ هيا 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 وينه؟ هيا. بالله. بسم الله. تعال يا عمي تعال، فوقيك فوقيك. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اخ ايدي. بسم الله. اوه ايدي. اوه اوه بسم الله. ارجع يا عمي تعال، ارجع ارجع ارجع. بسم الله. ايدي. تعالوا عيدي يا عمي، تعالوا عيدي، تعالوا عيدي. شايف بلشت تتحرك. بلشت تتحرك. بسم الله عمي. مالك؟ هيا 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 وينه؟ هيا. بالله. بسم الله. تعال يا عمي تعال، فوقيك فوقيك. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اخ ايدي. بسم الله. اوه ايدي. اوه اوه بسم الله. ارجع يا عمي تعال، ارجع ارجع ارجع. بسم الله. ايدي. تعالوا عيدي يا عمي، تعالوا عيدي، تعالوا عيدي.